لا لا mutation من عند هشام، من عند نايك، من عند هذاك الشيء يقولوا ليه زكريا d'origine mutation. الله يجيبها. لا لا، ديال d'origine كي دايرة؟ الله يحفظك. لاباس عليك؟ الله يحفظك، كي دايرة انت شويه؟ الله يحفظك. نهار كبير هذا، نهار كبير هذا. وفي راسك بغيت نقول لك راه تيك توك هذا اول مرة غنطلع مع شي دريه في التيك توك، حيت التيك توك جديد. مزيان، طلعتي معايا، بديتي بيا، ناري غتكمل حياتك واعرة. ياكي؟ بزاف. الله يخليك ليا هاجر، والله الا من قلبي داوي بالله. كي دايرة انت؟ خايفة تبقى تثبت فيا حتى الاخر، تقلبها معايا صباط، تقلبها معايا. والله لا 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 لا، شوفي حاولي تكوني شوية ريبيتا، وانا والله الا ناوي الخير وداوي معاك من نيتي، وما ناوي لا نطيح لا والو. راه ربت قدامك. ويلي. ما تطلعوا ليا. الله يحفظك اخي. ناري كومونتيرات كبروا، ناري خرجي. قلت لك فين ساكنة انت؟ فاش خدامه؟ ساكنة في الرباط، في تقدم. علي اواه في تقدم. خدامه فرمليه في مولاي يوسف. ماشي طبيبه، فرمليه. غا فرمليه الساعة. عمر هذاك الدري كنت كي باغا نقول لك راجع باغا عندك. نقول لك ما قدرتش نقرا 12 عام. 12 عام مالك؟ 12 عام الناس راه كيموتوا فيها. شكون ضمن لي انا حياتي نعيش 12 عام واه، حتى نطلق انا؟ كتشوف، انت كتشوف. 12 عام مالو غيدير عملية الموتور ديال الطيارة؟ لا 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 لا، الشينوا راه دايرين عام وكيخرج طبيب، هادو 12 عام هادو لا لا بزاف. ولكن اللي قال 12 عام في لا، مش المغرب. لا لا، وعندهم الحق، راه حط روح المواطن المغربي ساوي الكثير. فهمتي عمر كيما تقولي؟ قولي لي خاصك تمشي لاوكرانيا تقراي 3 سنين وجي فاش حي شي pharmacien ولي تعطيني الكودايين. غنبقى نخرج لعباد الله في l'ordonnance الزبا. واجي خدمي سيري سيري، حنا ما كنضحكو كنعترفو. لا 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 خدمت، لا خدمت، لا لا خدمت انا غنمشي للحبس، لا خدمت انا غنمشي للحبس. قولي لي. ما خصنيش نخدم في pharmacie، لا خدمت نمشي للحبس. قولي لي بلا كذوب، عمر جا عندك كيره مضروب بالليل. جا عندي. غنقول لك شنو سميت هذاك خونا اللي صيفطك للحبس؟ المهم انا ما قلت. جا عندي ديك الضحية. قولي لي ما تقوليش الضحية ولكن سميتي شي مسميت. جا عندك مضروب. نسيت انا سميتو. واش اللي صيفطني في 3 شهور؟ داك اللي صيفط، اللي بقى برقادي، برقادي. حنا كنعتذروا. فاش طرفقتيه برقادي جا عندي قال لي اختي دري شهادة طبية فيها مضروب بجنويه وراه مطرفق. شوفي، وكنعتذروا حنا على ديك القضية، كنعتذروا وكنعاودوا نعتذروا. انا ديك النهار شوفي شي طبيب الدكتور اللي كان معكم. صونا ليا بالليل قال لي بغيتك تجي باش ورينا غير اللكمات كيفاش ضربتي. قال لي نعرفوا كيفاش درتي. قال لي حنا ما عرفناش. قال لي هاد السرعة ديال اللكمه اللي ضربتي قال لي راه فيها 180. وتصالحت معاه، هو راه صاحبي دابا. مزيان، مزيان. هو صح. ايوا سيري الله يسر لك. الله، شوفي سيري غتولي طبيبه انت ان شاء الله. واخا الله يحفظك. تسكني في جديدة؟ كنسكن في الرباط في تقدم. ودابا كلشي فيك زوين، التقدم اللي خايب. هو هادي التقادات. كملت. هي انا نبقى. يا دايرة سطل فوق راسك. كملت. مالك ما عجبك السطل ديالي؟ ها؟ لا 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 لا، انا عجبتني، ولكن السطل هذاك السطل دايرة فوق راسك، هادشي راه كيكتبوا التاريخ اختي. ايوا راه حكموا عليا، اش غندير؟ ياك حكموا عليك، شو الحكم كي ولا؟ كان القصص وكان الحكم ديال مشناقه، شو دابا الحكم كي ولا؟ الله يخرج هاد الحكم بخير اختي. وقولي لي كي غادي دابا الجولات، دابا باقا الامور غادا مزيانه في تيك توك؟ هذا مالو؟ شكون هذا بعدا؟ هذا المقدم ديال تيك توك، وجمعوا راسكم شوية، ردوا معايا شي ناس من الفوق. قالوا لكم راه غيديروا لكم شي حمله تمشيطيه على هاد المهزلة اللي دايرين في تيك توك، اللي دايرة الطنجره فوق راسها، اللي باركه تاكل في الزريعه، اللي باركه تخوي على راسها في الماء. الدريات سمعيني يا بنتي، سمعيني سمعيني سمعيني، البيوضيه ديالك تي راه فيها الفلتر وفيها الماكياج، سمعيني من الهضرة خاوية، وحنا كندويو هنا تحت الفصل. سمعيني سمعيني يا بنتي، سمعيني يا السلقوطه، شوفي راه خاصك تعرفي راسك اش كديري، وعارفي راسك راه كيف بلاد شريفه، ماشي المخابرات الجزائرية يجيو يبقاو يعطيكم فلوس وتجيو تدلوا لينا هنا بنات بلادنا. بنات بلادنا مازال فيهم فاميليا، حاشا واش يكونوا بنات بلادنا يديروا التحديات. تقدروا تنسحبوا دابا من البيرو ديالنا، تقدروا تنسحبوا من البيرو، تقدري.